أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة فيها حرز الحماية ولطف الوقاية وعين العناية وبركة الكفاية وسر الولاية، وعلى آله الطيبين الطاهرين في كل أمر وغاية. في هذا الفيديو المميز إخوتي في الله سنستعرض مجموعة من الوصفات الطبيعية والعشبية الفعالة بإذن الله تعالى لعلاج العديد من المشاكل الصحية الشائعة مثل السعال والكحة الشديدة وحصوة الكلى والبثور والصداع. أولا، لعلاج السعال الشديد أو الكحة الشديدة التي لا تستجيب للعلاج الدوائي، تقوم بإحضار 3 ملاعق طعام كبيرة من العسل الأسود، وملعقة ونصف من زيت الزيتون الأصلي، وملعقة صغيرة من الزنجبيل المطحون، وتقوم بوضعهم في إناء على بعضهم البعض، وتدفئ الخليط على النار وتشربه دافئ، وتكرر ذلك 2 في اليوم، مرة في الصباح ومرة قبل النوم لمدة 3 أيام، وسينتهي السعال والكحة الشديدة تماما بإذن الله تعالى. فالعسل الأسود يحتوي على مضادات الأكسدة وله خصائص مهدئة للحلق، كما أن زيت الزيتون يحتوي على مضادات الأكسدة والدهون الصحية التي يمكن أن تساعد على تهدئة الجهاز التنفسي. أما الزنجبيل فله خصائص مضادة للالتهاب ومهدئة ويساعد في تخفيف السعال والاحتقان. أما الفائدة العلاجية الثانية فهي علاج قاطع وفعال بإذن الله تعالى لحصوة الكلى، وهو علاج مجرب وصحيح. تحضر فص من الثوم وزيت زيتون طبيعي وعشبة البقدونس وحبة كبيرة من الليمون، وتقوم بطحن الثوم جيدا، ثم تقوم بوضعه في كوب، وتقوم بعصر الليمونة، ثم تقطع البقدونس وتطحنه جيدا، وبعد الانتهاء تطحن الخليط مع بعضه البعض في العصارة، وتضيف عليه نصف فنجان قهوة من زيت الزيتون، ثم تقوم بتصفية الخليط وتضعه في مكان نظيف مع تغطيته. وبعد صلاة الفجر مباشرة وأنت في اتجاه القبلة تحضر كأس الوصفة العشبية وتقربه من فمك وتقرأ عليه اسم الجلالة يا الله 66 مرة دون نقص أو زيادة، وكلما ذكرت اسم الله مرة تنفس في الكأس حتى الانتهاء من ذكر الله 66 مرة، وبعد ذلك تشربه على الريق مباشرة، ولا تشرب ولا تأكل بعده أي شيء لمدة ساعة. كرر هذه الفائدة العشبية العلاجية لمدة 7 أيام، وسوف تنزل الحصوة وسوف ترى العجائب بإذن الله تعالى وتشعر براحة كبيرة. فالثوم معروف بخصائصه المضادة للالتهابات والمضادة للبكتيريا ويساعد في تحسين صحة الكلى، وزيت الزيتون يعتبر ملينا طبيعيا ويساعد في تسهيل خروج الحصوات الصغيرة من الكلى، والبقدونس يعتبر مدرا للبول مما يساعد في زيادة تدفق البول وطرد الحصوات الصغيرة، والليمون يحتوي على حمض الستريك الذي يساعد في تفتيت حصوات الكلى ومنع تشكلها. أما بالنسبة لعلاج البثور فهناك وصفة فعالة جدا. يدق مقدار من الثوم ويخلط مع مقدار من الحناء والخل والعسل وتضمد به البثور، وبعد دهن الجسم أو مكان البثور والحبوب بهذا المزيج بنصف ساعة يتم الاستحمام بالماء الدافئ. فالثوم يحتوي على خصائص مضادة للبكتيريا والفطريات مما يساعد في تقليل الالتهابات والحد من نمو البكتيريا المسببة للبثور، والحناء لها تأثير مهدئ ومبرد على الجلد وتستخدم لتهدئة الالتهابات وتخفيف التهيج، والخل يساعد على تنظيف البشرة والتخلص من البكتيريا بالإضافة إلى تقليل الحكة والتهيج.
أما العسل فيمتاز بخصائصه المضادة للبكتيريا والمضادة للأكسدة، ويعرف بقدرته على ترطيب البشرة وتغذيتها. أما بالنسبة لعلاج الصداع فهناك وصفتين. الوصفة الأولى في حالة الصداع الشديد يلف منديل مبلل بالخل حول الجبهة ويضمد عليها فيخف الصداع كثيرا إن شاء الله، حيث يعمل الخل على تخفيف الصداع من خلال تأثير البرودة الذي يخفف من الأوعية الدموية المتوسعة في الرأس. أما في حالة الصداع المتوسط أو فوق المتوسط فتقوم بتناول ملعقة طعام من خل التفاح مع ملعقتين من عسل النحل ممزوجتين في كوب من الماء، ويشرب هذا المزيج ببطء بعد أن تقرأ عليه فاتحة الكتاب 7 مرات، فيختفي الصداع خلال نصف ساعة تماما بإذن الله تعالى، حيث يحتوي خل التفاح على خصائص مضادة للالتهابات ويساعد في تقليل التوتر، بينما عسل النحل يعتبر مهدئا طبيعيا. في النهاية أحبابي في الله، أتمنى أن أكون قد أفدتكم بهذه المعلومات بما من الله عز وجل علي به من علم، وأأمل أن تكون هذه الوصفات مفيدة لكم وأن تحققوا الشفاء بإذن الله تعالى. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.